هذا وغادر رئيس الجمهورية الإسلامية الإيرانية سيد إبراهيم رئيسي الجزائر، حيث كان في توديعه بمطار الجزائر الدولي الوزير الأول نذير العرباوي.